ربنا وبتعبد ربنا وبتدعو ربنا سبحانه وتعالى. حتى وإن نسي الناس، تعالوا هذكركم بقى بمنظر جميل. ديك بيذكر الله. الديك ده ايه حكايته؟ الديك ده اتظلم. اما جت هوجة وموجة انفلونزا الطيور، خدوا عاطل مع باطل، خدوا الطيور المريضة والطيور السليمة رخرة، خدوها يذبحوها او يحرقوها او غيره. الحملات اللي نازلة دي ما فرقتش بين يعني فرخة سليمة ديك مريض، لحد ما راحوا لمكان الطيور اللي فيه سليمة ما فيهاش حاجة، فأخدوها علشان يعدموها. تفتكروا الديك ده عمل ايه؟ الديك ده لم يجد إلا ذكر الله، لم يجد إلا الاعتصام بالله، لم يجد إلا أنه يلجأ إلى الله. سبحان الله العظيم. تعالوا نشوف هذا المنظر الطبيعي، والله العظيم طبيعي ولم نتدخل فيه. تعالوا نشوف هذا المنظر لما أخذوه علشان يعدموه. شوفوا هيعمل إيه هذا الديك، وقد يبكي الفصيح الأعجمي. شفتوا المنظر؟ يمكن النشيد مخبي عليه شوية. هو المنظر طبيعي جدا. انا هسمعه لكم بقى طبيعي من غير النشيد خالص. يعني يا ريت يا استاذ بطريق تجيب لي اللقطة اللي بعدها علشان، وهتلاحظوا ان ربة البيت بتكلم ابنها لما فوجئت ان الديك بيذكر اسم الله عز وجل. قالت له صوروا بسرعة، وتعالوا نشوف ونسمع الحوار اللي كان بين الام وابنها. ديك بيذكر الله وقت المصيبة ووقت الابتلاء. يعني سبحان الله العظيم. ده أقل يعني